فعلا وقت صعب تدير فيه أعمال تجارية. إذا كان في تحديات وعراقيل قبل ظهور الوباء العالمي، عاد الحين زاد الطين بلة. إذا كنت تملك أو تشتغل في مؤسسة صغيرة أو متوسطة، فأكيد أنت الحين فاهم كلامي. الأوقات الصعبة دائما تشكل تهديد، وممكن أحيانا تكون نهاية مطاف لبعض الأعمال التجارية. يا تكون قوي وتواجه الصعوبات، يا العكس، يعني بالعماني يا تصيب يا تخيب. عشان كذا هذه بعض النصائح المالية عن إدارة الأعمال في وقت الأزمات. كما يقول المثل: ضم قرشك الأبيض ليومك الأسود. نزله ما هو ذا، ما هو القرش. هذا قرش أسود، هذا عاد ضمه حال أي يوم. ما الأمور طيبة. أنا متأكد أنك بديت في تقليل مصروفاتك، وتقدر بعد تأجر أقساطك لفترة محدودة من الجهات الحكومية ولا مالك العقار وغيره. طبعا هذا ما مضمون، لكن لازم تطلب وتشوف الأمور. ترى اللي يسأل ما يتوب. قلل من المصاريف، الكهرباء والطلعات الكثيرة، وتقدر كصاحب عمل تطلب من الموظفين يشتغلوا من بيوتهم إذا كان هذا ممكن. أعرف أن الشغل من البيت ما مطلوب في حالات كثيرة، لكنه عملياً يقلل التكاليف. كحل أخير، كلم موظفينك عن تخفيض الرواتب بشكل مؤقت. شيء ما طيب طبعاً، لكن في أوقات مثل هذه تخفيض الرواتب يكون أفضل من تقليل عدد الموظفين. طبعاً هذا خيار، وعندك خيارات ثانية بعد. في خيار ثاني، هو إنك توحد ديونك، مصدر واحد تاخذ منه كل ديونك مع جهة مالية واحدة، وبكذا تكون قللت معدل السداد الشهري. هذه فكرة ممتازة. إذا كانت الأوقات صعبة فضروري تتبع هذه النصيحة وبأسرع وقت. كل ما كانت المصادر التمويل أقل، أكيد قلت المخاطر ومعها نسبة الفائدة اللي تدفعها. لا تخلي موضوع توحيد الديون كآخر حل. إذا كانت الأمور سلبية، اتصرف بسرعة وحل الموضوع. هذا بيساعدك بشكل كبير على المدى البعيد. حل ثاني هو الحصول على قرض تجاري. أهم سبب يخليك تفكر في هذه الخطوة هو يكون عندك مشكلة في السيولة المادية، أو عندك مصاريف كثيرة لازم تدفعها مرة واحدة. علشان تعرف تقيم موقفك، أنصحك تكلم خبير، ولكن بشكل عام وعلى بلاط القرض السريع. فكرة واجد حلوة. لازم تعرف إذا كانت قيمة القرض أكثر أو أقل من المصروفات اللي تحتاجها. الاحتمالات هي إن القرض السريع أفضل من إنك تنتظر زيادة في دخلك. طيب، خلينا نبتعد شوي عن السلبيات ونشوف القادم بشوية إيجابية ومع ابتسامة. في الأحوال الصعبة اللي نمر فيها الحين، في فرص ولازم ننتهزها. عندك فرصة كبيرة إنك تطور عروضك من خلال الإنترنت. كل شركة تقدر تستفيد من إنشاء موقع لها أو حتى تطبيق في متاجر الإنترنت. الكثير من الناس ما تحب هالطرق، لأنها تعتقد أن هالمنصات الرقمية معقدة وصعبة وغالية. بس صدقوني، بعضها كثير سهل وبعيدة كل البعد عن التعقيد، وسعرها مناسب. في طرق مختلفة تقدر تطبقها، وبعض المنصات ما مكلفة وتقدر تختار الأفضل منها، وبتساعدك حتى في الشحن وكل احتياجاتك التسويقية. إذا كنت مفكر في هذا الشيء، إذن هذا هو الوقت المثالي إنك تحوله لواقع. ما عليه، حتى لو كان واقع افتراضي. كل شركة عندها نوع من التسلسل الهرمي، وغالبا ما يكون الموظفين في القمة هم اللي يتخذوا القرارات، والموظفين الأقل درجة هم اللي تطبق عليهم القرارات. رغم هذا، في منطق أو مبدأ، أو بإمكاننا نقول إنها فكرة جديدة وفعالة، والكثير من الشركات العالمية والناجحة بدأت تطبقها، وهي إنك تستمع لآراء كل الموظفين بغض النظر عن رتبتهم في الشركة. الموظفين في الأقسام المختلفة، وخصوصا اللي يواجهوا العملاء
ويعرفوا شعور هالعملاء. لازم تاخذ رأيهم في القرارات لأنهم الأقرب للعميل، ولأنهم راح يتفاعلوا أكثر مع تطبيق هالقرارات لما يشوفوا أنهم تم إشراكهم فيها. يعني إذا ما كنت تستمع لفريق العمل ممكن تفقد معلومات مهمة وقيمة يجوز تساعدك في اتخاذ قرارات أفضل في المستقبل. لا، هذا ما اسم مسلسل تركي. في النهاية حتى لو كان عملك ماشي تمام، في قرارات ما سهلة لازم تتخذها. صعب تنقص عدد الموظفين وتفصلهم، لكن تخليهم كلهم وانت تعاني ماليا بعد صعبة. صعب تقول ما أقدر أسوي لك خصم لعملائك القدامى لما يطلبوا منك، وصعب تغير الموردين، والأصعب إنك تتنازل عن الجودة. في الوقت الحالي كل شيء صعب تقريبا، علشان كذا الشيء الوحيد اللي تقدر تسويه هو إنك تختار الأنسب عشان البزنس ما يوقف. يمكن الناس ما راح تفهم أنت ليش سويت كذا، بس تريد الصراحة ما لازم يعرفوا. أتمنى بصراحة أقدم خطاب عاطفي شوي عن المستقبل، بس في الواقع ما حد يعرف إيش ينتظرنا. فيروس جديد، لقاح، ما حد يعرف بالضبط. هذا ما معناه إننا نستسلم ونخلي الأمور تمشي ونتمنى إنها تتحسن وخلاص. الأمور ما واضحة صحيح، بس ردود أفعالنا ممكن تغير أشياء كثيرة. أقول ردود أفعالنا لأني ما أتكلم عنك أو عني وبس، أنا أتكلم عننا كشعب. عشان نعدي هالمرحلة لازم نتكاتف ونتحد ونساعد بعض. لما تروح تتسوق وتشوف بضاعة عمانية وتحصلها أغلى بشوية من غيرها الأجنبية اللي أنت متعود عليها، لا تتردد وخذ المحلية. إذا تعرف مؤسسة عمانية ممتازة بعد، لا تتردد واكتب اسمها في خانة التعليقات وخلي العالم يزور صفحتهم، ولو عندهم تطبيق بعد لا تتردد واذكره. شيء ثاني ممكن يساهم في دعم الاقتصاد الوطني، وهو إنك تحط تقييم حلو لهم في مواقعهم. في عالمنا اليوم أشياء مثل هذه ممكن تحسن أحوال بعض المؤسسات إيجابيا وبشكل كبير. إذا عندك وظائف شاغرة في شركتك وتقدر تعين شخص، استثمر في شباب بلدك حتى لو ما كان هو الاختيار الأرخص. عشان نكون اقتصاد قوي ومستقل فكروا في المدى البعيد بدل ما تفكروا في المدى القصير والحلول السريعة والأرخص. لو كانت الأمور سيئة بالنسبة لك لازم تعرف إن في ناس حالتها أسوأ. فمثلا لو قررت تنظم كبتك وناوي ترمي بعض الأغراض اللي فيه، فلا ترميها، نظفها زين وتبرع فيها للناس المحتاجة. على طار التبرعات، بإمكانك زيارة تطبيقنا واختيار الجهة المناسبة لك. أتمنى من كل قلبي إنكم تكونوا استمتعتوا ولو شوية، ولو فعلا استمتعتوا يا ريت تتركوا تعليق حلو تحت أو حتى تعليق مضحك، ما عندي مانع. ولو ما كانت الحلقات ممتعة، تراني بروح وأوقف قدام سوق مطرح لابس كمة زرقاء يوم الخميس الساعة 7، وهناك بنتواجه، بنكون صريحين مع بعض، وبيكون بيننا مسافة أمان. أو منخليها اتصال فيديو، أتوقع بيكون أفضل بكثير. المهم، إذا استمتعت بهذه الحلقة، إذن أرجو متابعة بقية الحلقات اللي فاتت من نصيحة مالية من بنك عمان العربي. ومن يعرف يمكن تحتاجهم في المستقبل، سواء لك أو لأي شخص قريب أنت تريد مصلحته. هذا كل اللي عندي، ونقول إن شاء الله نلتقي في مرات قادمة. تحياتي لكم، سلام.